ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح صدرنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم بلغ واوصل ثواب هذه القراءة إلى رب قبلة سيدنا رسول أكرم صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلوات والتسليمات وإلى أرواح جميع الصحابة والتابعين والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع المشايخ الكبار من الطرق الأربعة خصوصا إلى محمد سيدنا ومرشدنا وقدوتنا ومقتدانا وشيخنا وعبدنا ووسيلتنا إليه محمد سيدنا أبي حبيب أخذ الفردين سيف الرحمن بن حسن رحمة الله تعالى عليهما وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات. سبحان الله والحمد لله